هيا يصعد الآخر بإذن الله جل وعلا. يصعد الآخر بإذن الله جل وعلا. هيا يصعد بإذن الله تعالى. هيا يصعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. طيب خير إن شاء الله. من معي؟ أبشر بكل خير. دائما صعودك يكون مع هذه الكحة. الصعود الأول كان في الجلسة الماضية، وهذا الصعود الآخر أراه دائما مع الكحة. هذا تنبيه، لابد أن تكون تحقيق عندك. من معي؟ يصعد بهذا الصوت بالقوة وهذه الكحة. نعم شيطان. أسلمت لله؟ أسلمت؟ لم تسلم بعد. طيب عندي سؤال. الأول ما كانت الكحة، لكن عند صعوده تكون الكحة. لماذا كتصعد مع الكحة هذه؟ لماذا؟ قال أنا شيخ هارم كبير. اسمع فلهذا صعوده شيخ كبير. أي نعم سبحان ربي، أحوال أصوات حركات تتجلى. صعوده بهذه الكحة المرة الأولى والمرة الثانية. فقال هذه الكحة تدل على لأني عجوز شيخ كبير ضعيف.